أول منبر إعلامي إذاعي بورزازات. برامج متنوعة، ثقافة، رياضة، فن، ترفيه، ومواكبة لأجود وأهم التظاهرات بالمنطقة. أخبار العالم تصلكم بكل مصداقية. إذاعة صوت ورزازات، نسعى دائما لإرضائكم. إذاعة صوت ورزازات، أول مستمع وفي لكم. إذاعة صوت ورزازات، لسنا الأوائل لكننا نسعى أن نكون الأفضل. إدلس أمازيغ. إدلس أمازيغ نصوفي السوني مسفليد نتمسفليدين أسا أد نسيول خفيان وسنت اللي زدين توتليت تمازيغت. يمكننا الزرامي مال السليغ، يمكننا تسنم نساول خفو السلم نتو تلاي تمازيغت اشتين مال لان وين التنين ما يرى داختي تمازيغت ناتي نغراتيت ما كا اسقسي دغد وين يانا مليتني نرورا غيبسن يمال السليغ اسقسي دا نرى انزوزر اسدا اسقسي دارد نفس يسنغي اد الصغر تسنوين غد العلوم ستمازيغت السر الناس أمديا نتو سناشت أمديا نلمات الرياضيات غور نغيانو سلماد إيا سلماد نتو سناشت لوستاد المات ما كاين السير تمازيغت يا وديكس تورايت نغد الليسونس دغي أري السير سوكوستا الماستر إلا ينود اللي سنا يان لي زيليمون دو كليد عناصر وقليد السيراس شكون ديك سوالين لي طوم يسكر اسوغ نغد الترجمه ايان سيد اللي سنختين كريت يسكر اسوغ اني زير ماني ولا وسلمادنا اني زير ادا غيسيول ادا غير رخفو سقسيد دغ يسنغي اد الصغر تانجي وين يضنين نيجانتين تموسنين نيجانتين العلوم المواد العلميه ستوت لي التمازيغت سمديا ادا غيسيول خفو سوغلنس نخت الترجمه دغ يسكر يود ليسنا لي زيليمون دو كليد ارنسوالخ فوس الماد ماس محمد بالغزالي هنغور كوال ايس الماد بالغزالي ازول ماس عزيز مني ازولي مسفليد الراديو ارسني ميرخي كان يتغيت فيت ثامل دا تسنو بجديد افاد الديليغ يوسايس النيش افاد سيولا غف تسنيوين استمازيغت اسقسين شتنيت يسنوفا ادن الصغار تسنيوين استمازيغت نغد يسنوفا ان الصغار المات شكون كاين مشينا تسنت يغ اسلمادنا ندو سناكت المات دونك قد سيولخ في المات كوم اكزامبل تسول خف تسناكت سمديا دونك كاين خف تسناكت قد تيجي الحلاوت إل تسنوين ياطن زوند الفيزيك زوند الشيمي زوند البيولوجي زوند الجيولوجي زوند لا جيوغرافي زوند لا سوسيولوجي ارتيرا ني غيسماون تسنويني ست فرانسيس ماشي شكور لين ستمازيغت لانت ستمازيغت غير نيخنس افادت اتفهماني مسفليدن دونك يسنغيا نصغر تسناكت ستمازيغت وطغيا نسقسي يتوفيان بهرا خويا دما خليك دي تك يسقسيت شرادتي تيني باش يتصايت مازيغت يريني معنا تمازيغ تورتغي التصيوط تسنيوين ورتغي معنا ورنغي ديس نعبر ديس نفالي تيما السنين
شرا ذيتا كيسقسي إريسينيش استغيت مازيغت التصيود تسنوين نغتوهو إشرا وراك يومين إنا تمازيغت نكديس سوال كتدار النغ ماشا يمشي تغناس تسنغ ورني غيستغيت التصيود تسنوين ورسيس يمكن يسيال الفوس انا راه يانود ليس نتو سناكت نلماط نغط يانود ليس نتو الجيا نتسني جيت لا ميدسين نغط يانود ليس نتكرورا لا شيمي نغط يانود ليس نتو سناكالت لا جيولوجي ستمازيغت نغط اورنغي دونك اسقسيت التياتر راح معناه يتوفياد سيتاسوت نايزرين نكين داتيني غماس تمازيغت زند نتا زند تتلاينا قياضن زند اللغة قياضن تغي زند تا زند تتلاين ياضن زند انجليزيت زند تا فرانسيست زند تعرفت تتلاينا غين تتسودنت تسنيوين نغي يمشي الناس نغي انا راه هاد ليسي لاسترونومي سنجليست بس نغيتنا راه يعود استمازيغت ماشي الناس نغيتنا راه فرانسيست بس نغيتنا راه يعود استمازيغت ماشا اريد نسيت تمازيغت يمشي تديا يمشي تسيس تساوى الميت نخلود ميت نغ شتا دارت دبات ديمشي دايس نساوال نكوني نسيت ديمشي نغني نيري اتسن نستمرس نعطيس نستعمل افات دي السنرا نغط دي السن الصغر كرانتو السنا يا وريم كاينه اني باينينا ان خص ندوك مدن عاود تيني انجليز تاع محرات بدا ورتغي اتصيود يتسني سوين كيمني مقران ماشا تلايا تغاوسه دات نسكارينا من تيني لاميناجمون لينغويستيك دنسكارينا من تيني اسم ساسن تتلايت لا بدا تزويري تتلايت الدخ اداس نسكر ان تدخل باش اتسن سنرني اتسن طور ولا بدا راه تخصون كران واهلين نيرماون راه تخصون واهلين يرماون المصطلحات مش نرى انا عبر في الماتس مازيغ راه خصون واهلي نيرماون زوند قدني نخص عرب تشكو تعرف تسقرنا واهلين من الماطي المغرب يوم الروك دونك قديني المعادله رانيني الداله الخطيه الداله التالفيه رانيني المستطيل المربع المثلثات متوازي المستطيلات ناقص فرانسيست لو سيستيم ديكواسيون لوندومورفيزم لانو ليسباس فيكتوريال يعني واهلين نوانا نيرما ونعط المصطلحات نسي شقاء النافية اشتمازيغت استلغان استفرارت يعني بصيغتها الطبيعية وليني نغي انسكر يرمو نتغنى غي خصان لندغور نغي كي نتغراسين مس نسكر بعدا تيزويري خصني سين ماس غور نغلان واهلين نيماوال فتريد تمازيغت ناس نساوال كيلان تمازيغت تيا اوكار نوين نسن تيا اوكار نوين ناس نساوال كتو درت نغن خوياس اشكون مشينا نسن تمازيغت تلاخ خفواه نتمزاريين لي فاريونت وكان خوتا مزاري تحطيا يعني الرصيد نموال يعني الرصيد المعجمي دونك يخص زوار ادغور نتناسي بعدا ان من تيني الماده المعجميه نغور نغيلان اتناسي اموال نضليت نتقبيليت اموال نسرواح ندريفيت تموال نطيفي مازيغ نواطلس انا ماس اموال نيتيوسكار نخفتش الحيت ننزول اموال نيتيوسكار نخفتي نسمر اموال نشارل دو فوكو نتترقيت نهكارن
إما ولنا كنا غور نغيلان تلاديك سنيات المادة المعجمية الناس قد سنحتاجها مش نرى أنسكر تسنير متن المات نتو سناكت يعني لا تيرمينولوجي ماتيماتيك ولا إني ورد ناسي ورن ناف لي تيرم نرى ديريكت ولا بدا قنسكر من تيني دينيولوجيزم قنسكر لانيولوجي لانيولوجي هي وهلين الماركات وهلين نواناون قدوا نبدرا متى يعني متى لينيولوجي الناس نغيت نسكر ما كان بعد لانيولوجيات انسكر يعني تغوري وين تيمينوتين نسكري سنت الكلمات توجدين نور تاغور نغيلين ماشي نسكر نصنع غير هكا اعتباطيا بشكل اغبيتريغمون نو لانت يعني مجموعه من الميكانيزمات ناخذ تتلايت صيغفنس تلان ديسيت سنت الميكانيزمات تلان ديسيت سنت المصانع المعجم مصانع قلتينا بأن اللغة غرس مصانع معجمية في داخلها تتلايت نغور اللي انتو نغل المصانع هاتو وردي كان تتلايتي دوسن اشتمازيغت نغيا نسكر اين من تيني بعدا لانيولوجي سيمونتيك يعني لانيولوجي سيمونتيك هو داد نتاسيان ووال نياديلان السلساس يانونا مشنا ديال المعنى امينو وجديد يلمات مثلا اشتو سناكت قد نسي لانجل نغط الزاوية نرانيني الزاويات هي المفهوم هي مجرد يلمط نكوني قد سنيني استمازيغت تيغمرت نورمالمون ماتسيانيات الركن يات دي طاش تجمع نسيني يدار نكوني قد ناسي تيغمرتنا يلمط نسلغا سينا المعنى نلونجل الزاوية صافي راس نتيني تيغمرت فهمتيني مثلا تيغمرت تمسيد هنا الزاوية الحادة تيغمرت توشليخت الزاوية المنفرجة ارتيرا امديا طنين لانو شينا مس عزيز ديت متخصص يلمط قديسين ميغان لانو دونك لانو هي المفهوم يميسمنس يلا الجبر نغيا دسنين يمكن يسمى زيغت ازبي يس دبليج نتلسن توتمين عاود لانو اتهنا تيان ولكن يلمط قد نسلسلنا المعنى نيلان يلمط ادوني شغيان ينم ديانه ديال الميتالاتنين واخا يبرانا نتسناكت ابلكيم ميغانا بالكيم يوال نتوارق يات يانو حبوبه مزان داغي تبين قلنا يلا وانا يلا كران انتفاوت يلا كان الضوء اينا غنحبوب اميتينين استعرفت الضاره قد نسيه بالكي منا غنسلغاس لاطوم نسلغاس يدغ المفهوم لاطوم نيلان الى شيمي او لاطوم سي غفن زاد غير سلغنا سينا المعنات رغلسي اللي كتي زويرين دونك خصها انا ادناسي يعني كلمات نغور غيلان راس نسلسا يتسنت المعاني يتسنت المفاهيم نغور غيلان هي العلوم من بعد قد غور نختيليه تسنيرم نيغين يعبر في العلم لنا نغيا نسكرين من تيني توافقت استثناء لغا لا ديريفاسيون مورفولوجيك داد نتاسي مثلا التكوري نعطي الكلمه النادي لا نسوف غديك سيت سنتوري وين عطنين النور تا غور نغيلين هذا المثال الرياضيات هي المات اغد انتني يغد غراس نعطي يغد بريد معناه هي مستقيم ها دونك قد ديس نسوف غنكوني اماغود قد تيد نسوف قي هو المستقيم لا ضغوات اماغود زوند مثلا غور الوغن هي لا ريغل القاعده دونك الوغن لنا قد ديس نسوف غلا ادجيكتيف تي الوغان هي ريغولير سلوغن ريغولاريزي
اتسيتيغا يعني رديت نسوفوغ اي تغيلات تمازيغ غير نكوني داد نسوفوغ يعني الكلمات تجديدين هي كلمات نادي الله زون دا الساغ هي لا غولاسيون قد ديس نسوفوغ امساغ غولاتيف يعني نسبي تماسغت لا غولاتيفيتي النسبيه فوالا اذا ناتي نخلق ديال سنات الكلمات الساغت لا يد لك موال ماشي كتصنع عن تتسوفغ عن فراغ لا قموال لك موال نسوفغ ديكس سنات هوريوين تيماينوتين نسوفغ ديكس امساغ غولاتيف الساغ هي غولاسيون امساغ غولاتيف تماسغت غولاتيفيتي يلي ديغوينا مينتيني لا ديريفاسيون بار بريفيكساسيون دان سكاريت سنيد لي بريفيكس دات نتزايد تهوريوين راه حتى كان تيهوريوين تيماينوتين سم ديا نسنو كلو مسد ايديس هي ضلع نط الجانب نط كوتي ياك دونك قادت نزايد اكت هي كثورة يعتا يقوت سورتي دي يقوت اكت زوند بولي دونك بوليغون قادت نكوني اكديس معناه قوديناس ايديسان يعني الى بلوزيور كوتي اكديس زوند دومي دغوات دومي قادت نتيني ازن ماغود هي دومي دغوات تدي ازين سوغ ديس ازن ناق ازين هي دومي ازن ماغود هي دومي دغوات مثلا بيلينيير لا ليني نسكولو لا ليني مستيها ايزيرغ ناط ازريريغ دونك قد سنيني بي هي سين قد سنيني اسن زيرغ هي بيلينيير فوالا تينا نتخلق يعني الكلمات الناغي خصان الا ديغ لا اين من تيني لا كومبوزيسيون دات نتاسيسنا تغوريوين نيا ديلان دات نتدماج دات نسمكشام باش انت غادي تغوري تماينوت زوند سمديا لوندومورفيزم تغوري نيتيسن اشتوسناك تقصيسين تماس عزيز كنتي متخصصي في الماط دونك قد سنيني تاغن سالغا اوندو تاغنس اش دادي اغنسو تلغا ديت لا فورم اوندومورفيزم هي تاغن سالغا باغي السونتر باغي هي تازيت ازازا تازي السونتر هي اماس ازيماس قد اثنين باغي السونتر دونك سيمشا قلنا انت هي يعني المصطلحات الناغي خصان ماشي خص تمازيغ تيسكرنايا او تدا فرانسيس تغير هي نيتخوش المصطلحات نتو سناكت لان وينا هي نود نيتنيس سلا نيولوجي سيمونتيك لان وينا هي سلا ديريفاسيون مورفولوجيك لان وينا هي سلا لا ديريفاسيون بار بريفيكساسيون لان وينا هي سلا كومبوزيسيون ايتترا دونك حود نكوني قنسكر غير زون ديتني وريت نزايد ميا كارفوننا ولا اني الميكانيزمات تغيس لانت تمازيغ نغير نكون تنتزايد لانت تمازيغ لديس لا ديريفاسيون مورفولوجيك اللي تتلاينك لا بريفيكساسيون اللي تمازيغ لا كومبوزيسيون دونك غير مديات سنت الامثله مثلا دنتيني الفك السفلي دايس سنتيني تاغ مارت مني تاغ مارت الناغ تكاد لا كومبوزيسيون نسنت هوريوين اغص دمرت اغص ديس ديكس اغص دا اديس الم ديس ديكس الم دا اديس يعني نغلا ديكو لا كومبوزيسيون حتى تسكرت مزيغ تصلان طبيعي ديكسيه اذا نستغل الفرصه نكوني نخلق مجموعه من الكلمات الجديده باش نعبر في المفاهيم نرى يلمات دونك تيغراسين تغنيك تبعا وراونا يسكرن اما وال نتو سناكت المعجم الرياضي ديال 1984 هي الجزائر القبائل هاتي لا غوري المعجم لنا يعني حلا دونك من خلال المعطيات النفسيه يعني قادينير بكل تاكد يعني نزيغ كوال النير ما استغيت تمازيغ تصغر تسناكت 100% انا الصغار تخطوط الصازيين تاع سنتيني دغيا تصغر لاسترونومي دغيا ولكن اسنرا هادي السن الصغار تسناكت وطي انا سقسي اسنرا خصها غير التيلي انا مينتيني لا فولونتي بوليتيك فقط تدعي خصها لا فولونتي
نغرف الشعب يسيراني الشعب ايا راه يدليس ننتو سناكت سمازيغ نغدوه يسيرات نغر نغدوه طيب انا سقسيني وليد ديستغيت مازيغ تا مازيغ طغي كلشي ما يلان دونك تفشيتي انا يا نسقسي ويسين دات نوا ادرار خفو سقسين كمس عزيز قندت زوار سولغ يمس فليدنا شكون كي ديكس وريين متخصصين يلماط داس نسيولغ بعدا خفود ليست نوكليد نيجان فرانسيس لي زيليمون دوكليد نيجان استعرفت عناصر اوقليدس الناس صغلغ نكنس سمازيغت افرديس نوكليد ادليس ادني افرغيس ادليس دغن افرديس نوكليد يارات يانو مسناو اغريكي اورتا اللي اورتا يلولي المسيح سيان 124 نسوقاس ادني تقريبا وركتيغ بالضبط هي تقريبا ين 13 ناط ين 13 لي شابيتر خو شابيتر لاني الشابيتر ني خاطرني انا دليس وطن سن زند مزوارو زند ادليس دسنتين تا لي ليفر دي زيليمون دو كليد كان دي ليفر لو بروميي ليفر وانا مسكران كاين الترجمه وانا مسكران كاسوغ غرت مازيغت هي تدليس امزوارو نفرديسن نوكليد او دويسين سكرغاس او تاع السوغل ولا ويسكرات سولغ يلا كيما ويسكرات قد سيول غوكار خفود ليسا مزوارو اد ليسا مزوارو يبدر ديكس يسرس ديكس اقليدس لي زاكسيوم اي لي بوستولا يعني من تين المسلمات والبديهيات الهندسه نينامينتيني الجيومتري اوكليديان الهندسه الاوقليديه انطلاقا من لي زاكسيوم من نقد تنقد لي بوستولا النار يبين يبرهن سيات غراس نيان لوجيك يتغرس نيان سيستيماتيك بيان يعني بيان اورغانيزي يبين مجموعه من واهلين لي تيوريم يسكود هنا من تنس مازيغت واهلي نسكودنا السلفاتي دس مراس يواليون فرانسيس دوين تعرفت غير باش هتصيوض اختبرتي مسفليد نشكور غورس نتليتي زيميك تاسين اموال باش تسي كلمه ستينيا دونك قند هاد السمرسغ لا لونغ نيان نس نمدن دونك اين ندليس برهنديكس اقليد سخف مجموعه من المبرهنات نسولار نتنقرا او دغي تقريبا وكار 50 المبرهنه ديكسنت من بين المبرهنات لا 82 مبرهنات فيثاغورس تيوريم دو بيثاغور او تناخت لديكس البرهان زمانيتيكا دائما الانطلاقه نسدتيكا لي بوستولا اي لي زاكسيون وكان دليسنا يا ندليس مهم بزاف في تسناكت من امهات دسنتيني هي سيتيماتين نيدليسن نتوسناكت من امهات كتب الرياضيات غي غاديني غنتيان ادليس مزوارو نايغ ديوضن نختيرا نيساوال نختو سناكت تيجان اقدم كتاب من الرياضيات وكان هي مهم بزاف اين غخف النيغ ماخ هذا سورني السوغل غرت مازيغ شكو يتوجه سوغل سواهلين تتلاين الا سنجليس الا فرانسيس الا سبليونيت الا برتغاليت الا عربت الا نيغ ماخ ادوريليا او مازيغت يسمعنا تمازيغت ورتغي التسنفالي يسوين هي من اقليد سني الا نورتي اللي سيدنا عيسى نغدمي دونك ني غي خصا هاد ليست غالا سيغا سوغل
ينواس بدوغديكس ارس كارغاسوغل اسي غدا موال نتوسناك نيتو يعني القبائل نخفونية تسولغ بني غيفس يعني اعتمد غيفس اعتمد خفي يعني موال اعتمد خف الخبرة ينو الى نيولوجي سل انواع نخفون تسولغ يوم قارو اوضغ هاد السوغلاغ هاد ليسا مزورون يفرديس النوكليدز وفي غيميك نيموكريس نماشا يوم قارو يعني فكي غيموكريس النار تورميتاد تيا تورميتي فولكين هيان تيا يعني يمكن الخبرة يكسوغل نتو السنوين غارت مازيغت تجاي هاد نزوغ يعني هاد تقتنع مازيغت تصدارت التصوض تسنيوين ان يكرن ينت ماشي خص تسناكت تغيت التصوض تسنيوينك هاد ليساد وراسيغ ازراق انا ورت نشرغ يما تيدان ملغات دسكر غزرق يو انترنت ورناتي تسوفغ كدليس شكو قاي غير ادليس او الكترون نط كتاب الكتروني اشكو اشقا ادليس موانغ ادين يدو اشكو يعني وين تخصني تسناك هي غين سياسي غيتني ماني هي غين تفهم دونك نكين دغي اختيزيت سواء نجمع كتغوسا يعني مهمة وكار إيجات أدنسكري أنو دليس نيسوال نغف غفتو السنوين تفرارين ستمازيغت وطغيانا مزوارو الناس يخصدغون غيلي يعني ينو دليس العلوم المبسطة العلوم البسيطة ستمازيغت أيتغن نودليس نتو السنوين تفرارين يقند داغيسي ولسون دياغ في لي كونتينون القارات لي ميغ لي زوسيون البحار المحيطات هذا غيسيول في الزلازل في لي فولكان البراكين هذا غيسيول في السيكل دولو دورات المياه يسيول في الامراض المنتشرة جنسيا يسيول في الأوبئة يسيول يتسنت العلوم تخصيغي أي واحد تفهم مثلا الطقس يسيول في المناخ يسيول في الضوء يسيول في الصوت يسيول في مجموعة يعني من العلوم المبسطة زون داينا نتفاي لي سيغي سيانتيفيك مزيان نتفاي السلاسل العلمية للأطفال الصغار زون دينا أسنغيا ديس نزور اكتيزيت نرى رستمازيغت نرى سوسكيل نتفيناغ نرى نتاود سوسكيل آلاتيني وطغي يعني ينوس نفار نيكسوين كيما السلام غاد ارتمناغ يعني اد نفدغ هاد السليك ما أصنفار الطغاتين يمان نور ياقوب تنميرتي يا نخفو سنوبك تنميرتي كلت يضن تنميرتي مسفليد ناغي فيانا تيزين سن سفلد نسوينا نان السلام نتأرنت منا هذا في تيافوت هذا في الفائدة ارتيكل يضن احتن ربي تنميرتي جان ماس محمد بالغزالي خفيسيسيون داغ اغيفشا توتلايتين استراتيجي روكو اللي انت مزيغ توتلايتين استراتيجي التغي ادي الصغار يمشي ضمن الصغرى ستوتلايين يضنين اي تخلو ذات نتيني افادت تيلي توتلاين نغدي دلسن اتي اديلين زال اديلين الدور اديلين القيمه تشان اسرغلان والدور دواتي هذا نكوني ذات نتيلي تنميرت نمشي جاني مسفليد نتم مسفليدين نزواي صوت ورزازات يمسفليد نسايستبرات نسفرو عبد العزيز منيره ونتيني اري مال السياض يجرى ربي ازول تبرات نسفرو اسايس نتم دياست اسايس نسفرا اسايس نواوالا نظفات
أساي سوني السنكاد وسلمات عزيز مني عم تزيد دغ خوي ملاس سيون زواي صوت ورزازات ورزازات ولا عندها صوت ورزازات ثقافة حوار ميوزيك انغام ليك انت ليك انتي بغينا نتكلمو بصوت واحد نعبرو وكلشي بغا تغيير مستقبل جديد يد وحدة ما تشفق من غير واحد يجمعنا صوت ورزازات كلمة وحدة كلمتنا على صوت ورزازات بالراديو ناوي الكترونيك راديو اسمع صوت ورزازات